أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ساتواں پارہ پہلے رکوع سے دوسرے رکوع کی تلاوت پڑھ رہا ہوں۔ اللہ پاک مجھے صحیح پڑھنے کی توفیق دے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تحرموا طیبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا خلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون إنما يريد